السلام عليكم، اهلا وسهلا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم هذا الدرس هذا اللي كيتواتى مع الخدامي اللي سبق لي وحطيت في القناه، راندا التونسيه. هو فيه هنا الراندا في الوسط، هذا الهرم هذا، وفيه هاد الراندا التونسية من الجناب مشبكه. كنتمنى تواتى مع هذيك الخديمه اللي سبق لي وحطيت. شفتوا اخر فيديو وراه فيه هذيك الخديمه هذيك التونسيه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تبارطاجيوه مع الاصدقاء والاحباب وديروا لايك الفيديو واشتراك الا ما كنتوش مشتركين في القناه، فمرحبا بكم عندي. بسم الله على بركة الله. انا خدمت معكم هاد ثلاثة دريس هادو باش ما نطولش عليكم الفيديو. انا غنشرح لكم الطريقة ديال الخدمه. نبداو على بركة الله. اعتبروني بحال كنخدم اول درس. هذا الثوب ما فيه حتى غرزه، غنديرو فيه غرزه هكذا هكذا.